بس يا مريم الكلام ده بينا ما يطلعش، اعتبريه يا ستي سر. اه طبعا يا بنتي، ما تخافيش. مريم، انت حكيتي لماما اللي انا حكيته لك؟ انا؟ عشان قلتلك ما تحكيش لحد. لا طبعا ما قلتش حاجه. ازاي يعني وانت الوحيده اللي عارفه؟ وانا مش عرفني يعني، انا مالي اصلا بالموضوع ده. انا حاسه بالظلم، انا اتظلمت. هما اللي اذوني، هما اللي عملوا فيا كده. انا هنتقم منهم زي ما هما عملوا فيا كده. خلاص، هاخد فلوسها وانتقم منها عشان تتضايق. هحط من الميك اب بتاعها كله واخلصه. ايوه، عشان اضايقها كمان. مهما حاولت وانتقمت منها، هفضل برضه عايزه انتقم منها طول عمري، وافضل احرق دمها واضايقها عشان هي ضايقتني واذتني. وايه البرفيومز دي كلها؟ انا هاخدهم كلهم وهحط منهم كتير قوي عشان يخلصوا، عشان معنى هي تاخدهم كلهم ومش جايبالي ولا واحد. احسن خسارة فيها. انت متخيله يا بنتي راحت قالت عليا ايه؟ راحت فنت عليا وقالت لمامي كل حاجه مع ان انا قلت لها يا مريم ده سر وما تقولوش لحد. راحت في ثانيه بعتني. متخيله؟ اصلا مريم دي انسانه مش كويسه خالص. انت متخيله بتقول عليكي ايه كمان؟ ما بتحبش حد اساسا. نعم؟ قالت عليا حاجه؟ بس خلاص بقى، انا مش عايزه اقول بقى عشان ما اوقعش الناس في بعضها وكده يعني. لا قولي لي بجد، قالت عليا ايه؟ الكلام عليا وحش يعني؟ هو بصراحه يعني انا ما كنتش عايزه اقول، بس خلاص يعني هقول بقى. انجي ما تخبيش عليا، قولي لي مريم قالت عليا ايه؟ بصي يا مريم بصراحه ما بتحبكيش، وبتقول ان هي صاحبك يعني عشان مصلحتها وكده، عشان ما بتلاقيش حد غيرك يعني ينزل معاها وكده. انت بتهزري صح؟ بتهزري. هي اصلا بتكره الناس يعني، ما بتحبش حد. انت فاكراها بتحبك؟ ما بتحبش حد. انا بجد اخر حاجه اتوقعها ان هي تبقى كده. ده انا كنت بقول لها كل اسراري. مريم دي، انا يا انجي انت بتعرفيش انا كنت بتعامل معاها ببراءه قد ايه. ما كنتش اتوقع خالص ان هي تكون مصاحباني مصلحه، او تكون مثلا تستغلني. بجد حاجه فظيعه. اهلا، ده انا لسه كنت بقول ان انتي وحشانة. بجد؟ وحشتيني. صح يا شيرين، مش لسه كنت بقول؟ وقعتهم في بعض. ايوه كده، عشان ما يبقاش عندها صحاب. هو ده اكبر عقاب ليها.